ابو لبن. والله بعد احسن. حتى ما مرة نزل. يقول اهلي والعادل يريدون. عود يمك نازل يا وش هذا؟ اذا متغدى. يا بسوي لها طريقه الحجية. حجيتنا عراقية اصلية على راسي، وعبرت الشط على مودك خليتك على وين؟ طلعت اضرب مني. الله محمد وعلي، هذا سيد الحليم ترى مشاله وايد. يمكن هي دلالة مخضر. وين ابو البلنقو؟ راس اربع شوارع. يقول وانا لما حبيتك خطر على بالي، لك اللي قرالك واللي راح يقرالي. شوي عندي. لا لا الجير. يا ما انا اجيك البيت. موال موال على ياس صار بلاش. يقول اهلي وياكم يا لذ العيش، ويطيب ويطيب ونسايمكم تداوي الجرح ويطيب. يبا يا يبا يا يبا. الله الله. تعلمت الوفاء منكم والطيب والطيب. هل اهل الماء هاي قبل حكي قبل هاي مو هسه. اي والله يا با يا دخلك يمين. حجي ما تنسين. باب بيتكم. يقول هلي هلي قال داعي ومعي باب عراقيين. لك عراقي بعزته ومجده يغنون، علم عالي ظل ما بين الاعلام، لك الوطن غالي. منو من اسمه؟ جماعة سبايكر وجماعة كل افراد من اللبسان. عجيب. وسخ نكسره دمرني والله. اوي اوي تمي فيديوك. وداده شكو اخ بروح على ابوك مو تضرب بلنك بالليل. يابا وصلت وصلت. شوف الفتح هسه حجي وين راح تروح؟ البيت من بيتك. هذا الفتح. الفتح الف رحمه على المسيح. يابا في مرة مو تقربوني ورايا. لا روح اخذ بلنكو روح. دير بالك علي حجي، دير بالك علي.